المزمور السابع: يا رب إلهي عليك توكلت، خلصني من كل الذين يطردونني ونجني، لئلا يفترس كأسد النفس هاشما إياها ولا منقذ. يا رب إلهي إن كنت قد فعلت هذا، إن وجد ظلم في يدي، إن كافأت مسالمي شرا وسلبت مضايقي بلا سبب، فليطارد عدو النفس وليدركها، وليدس إلى الأرض حياتي، وليحط إلى التراب مجدي. قم يا رب بغضبك، ارتفع في سخط مضايقي وانتبه لي. بالحق أوصيت، ومجمع القبائل يحيط بك، فعد فوقها إلى العلا. الرب يدين الشعوب، اقض لي يا رب كحقي ومثل كمال الذي في، لينتهي شر الأشرار وثبت الصديق، فإن فاحص القلوب والكلى الله البار. ترسي عند الله مخلص مستقيم القلوب، الله قاض عادل وإله يسخط في كل يوم. إن لم يرجع يحدد سيفه، مد قوسه وهيأها، وسدد نحوه آلة الموت، يجعل سهامه ملتهبة. هو ذا يمخض بالإثم، حمل تعبا وولد كذبا، كرى جبا حفره فسقط في الهوة التي صنع. يرجع تعبه على رأسه، وعلى هامته يهبط ظلمه. أحمد الرب حسب بره، وأرنم لاسم الرب العلي.